مع الوزير علي. مع الوزير. ليش ما نزلت قابلت كاري على المطار؟ ليش؟ لانه ما هانت عليك انه ما يلاقيك بالوزارة؟ ايه ما هانت عليك. طولوا بالكم. لا لانه ما بده جنرال رئيس، ما هيك؟ ايه اكيد ما بده. لانه حشروك بالوقت. لا تشتغلوا اشتغلوا خلص. pardon، طلعتوني من تيابي. طيب ما نزلت على المطار اجتمعت بكاري. ايه لانه عمو mon général قال لي ما انزل tout simplement.